السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم يا حبايبنا؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأفضل صحة وأحسن حال إن شاء الله. قبل ما أبدأ أي حاجة بحب طبعا أقدم شكري وتقديري واحترامي لكل الناس اللي هي بتدعمني وباشتراكاتها في القناة واللايكات والكومنتات الجميلة اللي بتسعدني. ربنا يا رب يديمكم نعمة في حياتي وما يحرمنيش منكم أبدا. طبعا نسمي الله ونصلي ونسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونبدأ الفيديو بتاعنا النهاردة. أنا كده إيه، جبت نص كيلو بصل كده. قلت عندي كيلو كبدة في التلاجة. آه قلت هعمله كده كبدة اسكندراني، يعني غدا خفيف كده هون. وجنبيه شوية رز حلوين كده هون عشان نتغدى مع بعض. اتفضلوا معانا. طبعا نص كيلو بصل، بصل احمر انا بحبه جدا. ودايما كل وصفاتي واكلي في البيت بعمله بالبصل الاحمر لان انا بحب طعمه جدا في الاكل. طبعا قطعته زي ما انتم شايفين كده جوانح، يعني مش لازم نرفعها قوي، يعني متوسطة الحجم كده. يلا كده يا حلوين، ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. كمان جبت فلفل اخضر، قطعته شرايح كده طويلة. يعني انا لما باجي اقطع الفلفل، جربت ان انا اقطعه قبل كده مربعات صغيرة او مكعبات صغيرة، فلقيته على بال ما الكبدة ما بتستوي بيكون الفلفل ده خالص مش باين فيها. فانا بفضل ان انا اعمله شرايح طويلة بالشكل ده، واحسن وافضل يعني. عملت كمية فلفل حلوة كده. بجيب كمان حوالي 10 فصوص توم. باخدهم على ايدي كده، بطحنهم طحن كويس على ايديا، بنعمهم كده كويس. طبعا الوصفة الكبدة دي يا جماعة التوم بيديها نكهة وطعم وريحة جميلة جدا. حطيت معلقتين من الزيت على معلقتين من السمنة. هنزل عليهم طبعا دلوقتي بالبصل. بشوح البصل كده تشويحة لغاية ما يدبل معايا او يصفر خفيف او يبقى لونه يعني يدبل كده. يلا كده هندبل البصل، هنضيف له ملح، هنضيف له فلفل، حبة ملح وحبة فلفل. بضيف عليه الكبدة طبعا. انا عندي ده كيلو كبدة على نص كيلو بصل. كمون طبعا، وكزبرة وفلفل اسود معاكي عشان ريحة الكبدة. طبعا احنا عارفين ان الكبدة بيبقى لها ريحة زفارة شوية، فكل المنكهات والحاجات اللي انا بحطها دي بتضيع الريحة بتاعتها. 7 بهارات وورق لورا، حبة بابريكا. حطيت هنا مكعبين مرقة خضار. طبعا بتديني نكهة الخضار وريحة الخضار في الكبدة بتبقى طعمها برضو ريحتها جميلة جدا.
وبحط معاها التوم. زي ما انتوا شايفين كده بديها تقليبة لغاية ما تقرب تستوي. الفلفل طبعا ما ضيفوش غير لما تقرب الكبدة تستوي خالص. طبعا على بالي الكبدة بتاعتي ما تستوي، قلت كده طبقين في الحوض اخلصهم كده. انا ما بحبش خالص ان المواعين تتراكم معايا. فلو ايدك على طول باستمرار في المطبخ او جنبك او بتعملي اي حاجة، خدي المواعين معاكي اول باول عشان ما تتراكمش معاكي وتاخد منك وقت في الاخر. لو اي وقت انت لقيتي نفسك فاضية فيه او حاطة حاجة على البوتاجاز منتظرة انها تستوي او منتظرة انها تاخد وقتها، فاستغلي الوقت ده في اي حاجة في المطبخ، انك تروقي اي حاجة حواليك، الحوض، المواعين، اي حاجة، بحيث ان المكان يبقى حواليكي نظيف وجميل. كده خلصتهم، غسلت الحوض كويس. طبعا يا جماعة اهم حاجة في المطبخ طبعا نظافته وترويقه اول باول، لان ده طبعا اكتر مكان بنعيش فيه في البيت هو المطبخ طوال اليوم. يعني بنبقى دايما باستمرار فيه فطار غدا عشاء. هنا قلت اعمل شوية رز بشعرية جنب الكبدة، لان الاولاد طبعا انا عندي يفضل ان انا اكلها بالعيش، انا بحبها جدا بالعيش، بس الاولاد الصغيرين طبعا ما بيعرفوش ياكلوا بالعيش زينا، فلازم يكون في رز او مكرونة جنب الكبدة. فانا كنت طبعا عاملة لهم مكرونة من حوالي يومين، فقلت النهاردة اغير واعمل لهم رز بشعرية كده. بعد ما حمرت الشعرية وخدت اللون الذهبي الجميل ده، طبعا انا غسلة عندي غسلة كيلو رز بضيفه كده. يعني مكعبة مرق مكعب مرقة لحمة. اسفة، مكعب مرقة لحمة. طبعا بغيب كده كل شوية وادي تقليبة للكبدة. خلاص كده الكبدة على سوا، قربت خلاص اطفي عليها البوتاجاز. هنا زودت الرز بتاعي بالمية اللي محتاجها. ادي شكل الكبدة بعد طبعا ما استوت. ما اقولكوش ريحتها كانت جميلة جميلة جميلة. تاكلي منها مش هتشبعي. جربيها بالطريقة اللي انا قلتلك عليها، وضيفي كل المنكهات اللي انا حطيتها، هتلاقي الكبدة طعمها فرق معاكي كتير. طبعا وادي الرز بتاعي بعد ما استوى. ده غرفنا الرز والكبدة، وطبعا كانت وجبة جميلة جدا ولذيذة وطعمة. ما تنسوش بقى بعد ما شفنا الفيديو، لو انت معايا لغاية دلوقتي، ما تنسيش تحطي لايك وتشتركي في القناة عشان يوصلك مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.